سلام سلام، مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد اللي ما شاء الله اتولي مع طاطا ندى comme d'habitude كيما تعودتوا. Alors واش عندنا هنايا؟ عندنا حنديرو thème يناير ان شاء الله. بصح ما هادي ليش؟ Attends، هادي ليش مس تشوف مس مس تشوف مس ليش هادي؟ مالا. حطوا هكا، خلوا غير وحده هنا. شمخها. مازال، اصبر اصبر اصبر. شوفوا فيا، احكموا هاد la partie اللي جاية lisse، نحوهم كاع، حطوهم فوق الطابله، حطوهم كاع فوق الطابله. يلا يلا، حطوهم فوق الطابله، خلوا غير وحده. هذه الجهة lisse، راني جاية لكم، ها الجهة lisse اللي تحطوها هكا. ها قلت لك بلي. وتبداو تشربوا. هذه تحطوها. نوح قلبها. هكذا. بدا يشربي، حطوها les enfants، حطوها في الوسط، حطوها centrée في الوسط. راني جاية لكم هكا، يعني جاية لكم هكا les enfants. مالك وجدوا لي. سيح عليها كاع. Alors هنايا راني عطيتهم les biscuits تاعهم كالعادة، راكم تعاودين تشوفوا الخدمة واش يديروا الدراري في l'atelier. هنايا درنا انا en fait كنت حندير لهم le Z berbère يخدموه en gâteau، ومن بعد تيك خممت يبقاو لي بزاف les chutes وهما يتكسر لهم بالخف، يتكسر لهم يعذبهم parce que صغار. Donc je me suis dit لا لا، je préfère يخدموا un gâteau يعرفوا يديروه ويكملوه. هاكو تشوفوا واش راهم يديروا. هنا راني نجوز برك نشوفوا الا شربوا مليح voilà، ونشوفوا شكون شرب مليح واللي خص يزيدوا شوية. Alors هنا برك نقول لكم بلي راح نولي ندير les ateliers على طول العام، يعني بثلاثة عشية حنولي ندير les inscriptions sont ouvertes، راح نولي ندير les ateliers ان شاء الله chaque mardi après-midi، les inscriptions بالشهر، يعني كيما يديروا sport كيما يديروا les ateliers. عندكم 4 fois par mois، تسمى une fois par semaine بثلاثة après-midi، chaque mardi après-midi تكون عندنا activité مختلفة، مرات نديرو كل مرة واش نديرو، كل مرة واش نديرو، d'accord؟ Donc voilà، ونخلي لكم هنا من الفوق مكتوبين les coordonnées تاعنا، اللي يحب يتصل بينا، يحب يسقسي، اللي يحب يستفسر، اللي يحب اللي مزيد من المعلومات، تقدروا تتصلوا بينا ونفهموكم ان شاء الله. ميرسي. هيا ديروا، كل واحد يبدا يدير. شوفوا منال شاطرة دارت. عسينات درتي بزاف، دوك نقصوا شوية معليش. درتي كل كيك. هيا كل واحد يدير، يلا يلا يلا، زيدي ديري في الوسط، زيدي شوية نور ياقي في الوسط. بابا ليكي بصح نكملها ولا لا؟ لا خلاص، بزاف درتي اسينا، بغيت نعطيك الاخر تخدمي به. دير سامي دير، شد la poche منا، la poche منا باش ما تخرجلكش la crème الفوق، ما تطلعلكش، ودور. Voilà، دير ودور. شربتي اليس؟ شربتي الكاتو تاعك؟ ها زيدي encore شوية هنا وخلاص، c'est bon خلاص. نفيسة دوك نكملوها، عجبتيني كي قعدتي في الارض. زيدي شوية، زيدي عبزي un peu plus، تخرج la crème plus، ولا تخبوها لك صغيرة. نوح زيد شوية ماما، زيد شوية، زيد، la crème ناقصه بزاف. شوف هنا ما درتش كامل la crème، هنا كاع ما كاش la crème. عطي لها ندى هي دير، عطي لها دير وحدها. Voilà كيما راك، très bien انيس. زيد voilà في الوسط، عطي لهم دوكا ندى ب les spatules باش يواسيو. C'est bon c'est bon، هيا حبسي. عندي واش درتو؟ على واش درتو؟ خلاص خليها هكا، ما تزيدش تمسها يا اخي. ما انا الحبسي كيما راكي، تزيدي ديري. وهنايا رانا نجوز عليهم بالواحد ونسقم لهم la crème، اللي داروا بزاف نقصوا لهم، اللي داروا شوية نزيدوا لهم، وهي رايحة نشوفوا l'imbibage تاعهم. واللي راني على بالكم على الخدامين، on doit les assister، نجوز عليهم بالواحد، ما خلهمش يخدموا وحدهم complètement. انا ماذا بيا كل واحد يخدم le gâteau تاعو. هنا نعاودوا نعمروا لهم les poches تاعهم، اللي تخلص لهم la crème نعاودوا نعمروا لهم، وهي رايحة. Voilà، en tout cas الخدمة مع دراري صغار c'est magnifique. C'est vrai que واحد ما العشية fin de journée يضرب باراسيتامول، وانما ça fait plaisir. انا vraiment ça me fait plaisir parce que j'adore les enfants، كيما على بالكم كامل وعلى بالهم كاع الناس اللي يعرفوني بلي كنحب دراري صغار ملي كنت صغيرة، يعني ماشي حاجة جديدة. Donc voilà، هذه هي، ونجوزو عليهم كامل ونشوفوا واش راهم يديروا. قلت لكم حبيت ندير هاد المرة تاع يناير parce que راهو قريب يناير، ودراري صغار كاع على بالي بلي تقريبا كاع الناس يفيتيو يناير، ماشي كيما ال réveillon، كاين اللي يدير كاين اللي ما يديرش. Donc يناير je sais que كاع يديروه هكا باش يحبوا يروحوا للدار يعاودوا يديروه ولا يوروا لماماهم et tout. Voilà voilà، خليكم تشوفوا. انا عطيتهم يمسحوا les supports تاعهم. Toujours نحاول نعلمهم يخدموا في النقا، ينقوا بلاصتهم، ينقوا les supports تاعهم، ما يخلوش الحالة معنجقه. Donc ماذا بيا يتعلموا، même صغار يتعلموا، c'est-à-dire يتعلموا حاجة مليحه، فهمتوا؟ Même نتوما في الدار، يعني كي تدخلوه معاكم كوزينه تقشروا بطاطا، زعما يعطيهم يقشروا بطاطا ولا اللي يقشر يرمي زبل في زبل، القشور تاع بطاطا يرموها في زبل، يعني تعلموهم من الصغر حاجة مليحه. هنا جبنا la pâte à pizza. مالفا ندير لهم des frites، ندير لهم steak haché، ندير لهم كل مرة واش ندير لهم. هاد المرة قلت ندير لهم بيتزا اللي يخدموها ياكلوها. يعني الفكرة كانت عطاتها لي ملاك، نقول لها merci beaucoup. اللي يخدموها ياكلوها و vraiment عجبهم الحال، والبيتزا تاعهم كاع خدموهم وكلاوهم كامل. حنا ما صحتنا بيتزا صغيرة تقاسمناها انا والخدامين. مامي، كي تجي طيب الخبز، انا ندي لها شوية ونبدا ناكل. كي ناكلها انا نطيب ما نحس شويه، ما كوسة وحده راكي كانت لا هادي. كلا la pâte، mais non، c'est pas bien، دير له بوبو في كرشو، ماشي مليح. ما ناكلوش la pâte، les enfants، ما تاكلوش la pâte، توجعكم في كرشكم، ديركم بوبو في عبوطه. Oui، voilà. هيا دوك نشوف شكون بيتزا تاعو تجي شابه، ولي شابه ناكل شوية منها. انت كملتها، ماشي خلصت لك. زعما ماماك قالت لي ماماك يحشم. لا لا، بلا حلال، دوك نوريكم تخدموا بيدكم. عبال واسمو سميه لي راح لي اسمو انس. La pâte كي تلعب بزاف بها ما تقدرش تخدم بها، من بعد تولي لك élastique تعذبك. Oui، وهذاك التعنجيق راك ديرو دوك تاكلو على بالك. لا لا، تخدموا بلا حلال، بلا حلال. شوفوا فيا، راني ملهيكه، شوفوا فيا، شوفوا فيا، شوفوا فيا، شوفوا. انا هاي la pâte تاعي مازال ما مسيتهاش هكا، شوفوا. والله انا ما مسيتهاش. اسكت، شوفوا واش ديروا هكا، تبداو دوروا غير بالعقل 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 هكا. انا عاودتها élastique. واسمها هذيك الصغيره؟ وهنايا كل واحد يخدم la pizza تاعو. قلت لكم عجبتني بزاف الفكرة هذه، parce que vraiment كل واحد خدم بيتزا تاعو وكل واحد كلا بيتزا تاعو، واحد ما عطى لصاحبه ولا زميله، واحد ما عطاني، à part اسينات شطوره، اسينات اللي عطاتني ندوق من البيتزا تاعها. وحنايا ما صحتنا une petite pizza تقاسمناها حنا انا والخدامات. Donc voilà، هنا جزنا عليهم، درناها طيب la pizza تاعهم. Alors درنا لهم sauce tomate، درت لهم sauce tomate وخليتهم بالواحد، كل واحد يمشي la sauce tomate تاعو كيما يحب هو. كيفاش تاكلها دوك نوري لك. تنساش سامي كي تروح للدار قول ماما واش دار قباحه، قولها قطع لي la toile cirée، قولها دار لي كلش، قولها قبي على كاع واش دار لي. يا اخي تشوف فيك ماماك هنا في يوتيوب، واش تقولها؟ كلها je t'aime. تقولها je t'aime يا عمري. بصح قولها بلي درت بزاف قباحه، قولها. Si si si، قولها قولها. Je t'aime. هيا واش تقولوا ماماكم؟ كاع ما يقولوا، هيا قولوا. يا يما اسمع، نجوز بالواحد. ما انا واش تقولي ماماك وباباك؟ شكون تحبي اكثر، ماماك ولا باباك؟ يا يما يا يما، وخوك نسيتيه؟ هكا شو ما نقولولوش je t'aime، وانتي تقولي ماماك؟ نحب ماما. يا عمري نحب ماما وبابا. Coucou toi، واش تقول ماماك؟ Je t'aime. كاع قلتو je t'aime، بدلو شوية. انت تاني واش تقولها؟ نحب ناليا ونحب اسكتو. ماما يا بابا c'est ta grand-mère et ton grand-père، c'est ça. وناليا شكون؟ إيلين. إيلين شكون إيلين؟ C'est ta sœur ولا ta tati؟ بيبيا. بيبيا اختك صغيرة؟ اختك صغيرة سامي، اختكم صغيرة هديه. الله يبارك الله يبارك. هيا شكون مازال ما قاش ماما؟ هيا قولي. انا. واش تقولي ماماك باباك؟ تي تاني شكون ما يحبش ماما؟ وانت واش تقول يا سامي الشباب؟ الله يبارك. اهدر واش تقول؟ انا نحب عمتي. نحبك ماما. انا نحب عمتي. تحبي عمتك بزاف؟ تيتا تحبي عمتك بزاف؟ شغل شي صاحبتك. وانت شكون؟ انا عمتي jamais ضربتني. Jamais ضربتك؟ عبيها تحبيها؟ انا تاني jamais ضربت الدراري، انا ما ضربتش الدراري. Jamais ضربتك. Jamais ضربتك. انا وعمتي دائما نلعبوا انا وياها. الله يبارك الله يبارك. اليس، qu'est-ce que tu dis à tati ولا واش تقولي لهم؟ سعدي. أحبك كثيرا. أحبك كثيرا، D'accord. وانت يا نفيسة؟ نفيسة هي العاقلة كامل، واش تقولي لها؟ Si en plus تهضر بالعقل لازم ندناو كاع ليها هكا. واش تقولي لماما كي تشوفي؟ تحبي ماما بابا؟ يا عمري يا عمري. نتوما هيا ديروا message dédicace. اشري لكم بيك parce que تعرف deux نحبكم. C'est trop mignon. هيا نوح. حبيبكم. اللي يحب ماما بابا يشيلو حاجة يقولها دوكا، معليش قولوا واش راكم حابين. يا عمري je t'aime. وهاد الشاب الصغيرة واش تقولي لها ماما؟ ماما. نحب ماما وبابا. وانت واش تقول ماماك؟ زكية نبيع لك، زكية نبيع لك ودار قباحه هبني. هذا قلتي لي يحشم هبني. والله ما يحشم، والله ما يحشم. ماما انا ما نحبكش، نموت عليك. نموت عليك ويعطيه. وتيبوكو واش يقول؟ تيبوكو يحبني انا، يحب تاتي. ومن بعد واش تقول ماماك؟ je t'aime maman beaucoup كثيرا. واماني وداليو واش نقول لها داليو؟ احبك. يا les enfants شافوكم ماماكم باباكم ومن بعد يشوفوها. وهنايا كي العادة و comme d'habitude عطيتهم شوية les jeux، عطيتهم شوية عمليات حسابيه، كل واحد وعلى حسب l'âge ديالهم à peu près. وجزنا نديرو les pizzas، كل واحد دار بيتزا واش حب. ما تكيشتهم بليك بزاف، انا حبيت كذا انا حبيت كذا، قلت لهم خلاص روحوا قعدوا انا نكمل ندير لكم بيتزا تاعكم. شفتهم كاع ياكلوا poulet haché، كاع ياكلوا viande hachée، thon ماشي كاع ياكلوه، و champignons ماشي كاع ياكلوهم. donc du coup ما درت champignons ما درتش thon، خفت هذا ياكل هذا ما ياكلش. درت لهم كاع يتيك viande hachée و poulet haché. Voilà هذه هي. ودرتهم في ال four، درت لهم الفرماج من الفوق ودرتهم في ال four. Je voulais bien نعطي كل واحد يشبح بيتزا تاعو كيما يحب، mais après شفتهم باللي كيقول لي انا ناكل فرماج، انا ما ناكلش فرماج، انا ناكل thon، انا ما ناكلش thon، ناكل champignons. ايا قلت لهم تربحوا كل واحد بلاصتو، يضيعوا عليه غير الوقت ومازال عندنا بزاف خدمات نديروهم. هنا طابت la pizza وسخوني جات بزاف بنينه، وكل واحد il était content ب la pizza تاعو، كل واحد كلا la pizza تاعو. وهنايا جزنا نبداو نخدمو هذوك القلات هذوك تاع style berbère et tout، جزنا نبداو نخدموهم. ديروا دويره مليح، ديروها شوية هكا من تحت وشوية هكا من الفوق باش تجيكم شغل هكا. طاطا هكذا تقوشي هكا. زيدي شوفي لي مريم، ديري شوفوا فيا دوكا. زيدي ديري نقطة في من هاد الجهة. La liberté, la liberté, la liberté, l'amour dans mon cœur. كنا قفلو. Fais pas peur, ils vont liberté, la liberté. Ils sont un soir pour un nouveau matin. Plus je crie au micro, il est dans son. Alors هنا عطيتهم كل واحد يخدم ال berbère le Z berbère تاعو، عطيتهم les gâteaux تاعهم يديروا la chantilly من الفوقه، وكل واحد خدم un Z berbère. شوفي شوفي باش تشوفك ماما كان القباحه لا كدير. شوفي مانا، شوفي فيا، شوفي شوفي فيا، شوفي طبطيب. Voilà وهنايا خلاص كنا لحقنا la fin، عطيتهم كل واحد le gâteau تاعو كان بارد، داروا la chantilly من الفوق bleue، من تحت كيف كيف درنا لهم حنا la chantilly jaune parce que كان بدا يروح شوية الحال. Toujours les parents نقول لهم نكملوا على 3 3:30، mais après parfois نكملوا 4، خطرات في الصيف لحقنا حتى ل6 على حساب ال groupe وكل groupe وكيفاش. وهاوليك ال résultat final تاعهم كيفاش خرج. Ils étaient très très contents، كل واحد كان فرحان بالغاتو تاعو، الغاتو اللي خدمو. Et puis voilà voilà نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو هذا، وان شاء الله الدراري اللي جاو لاول مرة يكون عجبهم الحال، وان شاء الله les parents عجبهم الحال. Voilà ونقول لكم لحقنا نهاية الفيديو تاعنا، ان شاء الله يكون عجبكم. Voilà ونقول لكم باللي رانا نديرو à chaque fois des ateliers enfants à des prix symboliques في العطلات، toujours généralement في العطلات والمناسبات نديرو les ateliers. سلام.